تعالوا معي اليوم لخبركن عن أحلى وأسوأ مدينة زرتن ب 2024. سلام من صفحة سافر مع بيرو. اليوم رح أخبركن عن أحلى وأسوأ مدينة زرتن هالسنة، والمدينة اللي أجمل برأيي هي البندقية. يعني كتير شفت مدن، كتير شفت شغلات وكذا، بس الشغلات اللي شفتها بالبندقية إنه ما فيها ولا سيارة أبدا. هي كانت من أغرب وأحلى الأشياء اللي شفتها لهلا بحياتي. إنه يعني ما بيفوت بعقلي أبدا إنه كيف مدينة كاملة شغالة مثل العادة بمواصلات بحرية، باصات وسيارات إسعاف وشرطة، والمدينة فيها جمال معماري ما بعرف حتى كيف قدروا يعمروه هنيك. وللأسف أسوأ تجاربي كانت هي بمدينة برشلونة بإسبانيا. مدينة معروفة وعاصمة بتجنن، بس كتير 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 كانت تجربة سيئة إلي هنيك. الزحمة كانت مو طبيعية، أكتر من حدا من رفقاتي انسرق هنيك، فبكل الوقت أنت مشيان وخايف. الأكل كتير غالي وما طيب، بالرغم إنه فيها كتير شغلات حلوة. وبحب إسبانيا، من بلادي المفضلة، بس اللي حابب يروح على إسبانيا يروح على القسم الأندلسي فيها لأنه أحلى بكتير بكتير. وأنتو.